ايه انا وبنتي. Hi guys، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. فيديو اليوم كتير حماس، شكلي تعبان بعرف. بدي اخبركم شو صار بالتحديد بالمدرسة. الفيديو اللي قبله خبرتكم وقلت لكم انه صار معها هذا الشيء لميريام، وبالنسبة للماما ماما وغيرها وغيرها وهالأسئلة الغريبة اللي كانت عم تسألني إياهم. يحيى راح على المدرسة وحكى مع المدرسة وحكى مع الأستاذ اللي إلها وفهمها إنه نحن بعاداتنا وبتقاليدنا ما عنا شيء اسمه ماما وماما، وقال لها إنه نحن هون عايشين ببريطانيا ببلد في ديمقراطية، في حرية. مجرد ما بلش هيدا الحكي وبينا انه هو كتير مهتم وبيفهم بالقوانين البلد، المعلمة فيكم تقولوا زمت وقالت له نحن بنحترم العادات وبنحترم التقاليد واكيد نحن بنتفهم هيدا الشيء، بس في بنت معهم بالصف عندها ماما ماما، ما عندها ماما وبابا، يعني هي امها وامها الثانية، يعني امها وبيها مثاليين مثل ما بيقولوا. فقالت له هيدا الشيء وقال لها okay انا رح فهم بنتي انه هيدا الشيء بالنسبة لنا غلط، لازم تصطفلوا، يعني انتم حرين، بس please بالمدرسة ما بدي تيجي تقولوا لبنتي انه في شيء اسمه ماما وماما. اذا ببلش المنهج هيك بس خبروني لاعرف انا كيف بدي اتصرف، طلعها من المدرسة وحط لها home schooling. فقالت له لا، ما بتوصل لهالدرجة، اصلا المنهاج عنا ببريطانيا واصلا بال preschool بعد ما بياخذوا هدول الاشياء، وما في شيء اصلا بالمنهاج البريطاني بعد بيقول انه انه بمعنى انه صار في ال family tree ماما ماما بابا بابا. قالت له هذا وما في منهم بعد ما اقروها، لانه في كتير حتى انجليز رافضين هيدا الفكرة حسب عاداتهم وتقاليدهم ومعتقداتهم. فهيدا الشيء اللي صار، والعكس كتير ارتحت، كتير اطمنت. وانتم اذا صار معكم هيدا الشيء فيكم تروحوا على المدرسة ببريطانيا وتقولوا لهم انه نحن عاداتنا وتقاليدنا بنحترم الجميع، بس نحن ما بنتقبل هيدا الفكرة لانه نحن عنا قيم وموجود بالدستور البريطاني انه نحن كبريطانيين عايشين ببريطانيا لازم تحترموا عاداتنا وتقاليدنا. اليوم رح نروح على شيء اسمه Bonfire، كثير رح ننبسط. هو عبارة عن مهرجان و festival وغيرها. يحيى سرجي، خليني اقوم جهز ميمي. واذا انتم جديد اول مرة تفوتوا على القناة اشتركوا بالقناة تكونوا من عائلتي، ويلا نبلش الفيديو. يعني ما فيكم تتخيلوا منيح انه لبست ميريام هيك. يلا ماما تعي تعي، ماما تعي، يحيى افتح لنا الباب. شفتوا شو لبست ميمي؟ انا كنت حاسبه انه اليوم رح تشتي لانه ال nursery. يلا ماما اطلعي اطلعي. على فكرة بدي افرجيكم شغله، انه هلا الساعة 4 وليكم كيف معتمه. نحن بالعادة روتينا ببلش على الساعة 4 لانه خلص بتعتم، وميمي معوده انه خلص بس تعتم ماما بدي فوت نام. بس اليوم لوين رايحين؟ Bonfire. رايحين على ال Bonfire. كل شيء كل شيء هلا بنشوف شو فيه، okay؟ ورح ناخذكم معنا فخليكم معنا. Guys ليكم كيف بيعملوا اللعب rides للاولاد، بيعملوا كل اللعب هي هيدي بهيدا اليوم بيحتفلوا فيه، بحطوا لعب بلاش للاولاد. هيدا هو ال bonfire الاصلي. هيدا هو؟ كانوا يجيبوا خشب ويولع عشان يعملوا دخن الاسود. عن جد؟ Wow. تعال نشوف شو في جوا. يلا تعال نشوف، نعمل لكم جولة شو في جوا. هيك عاملين هون مثل محل للاكل و food court. اعطيها hug ميمي. انا بدها تخاف. يلا اطلعي ميمي. بيب بيب. Hi ميمي، bye. انا هون ماما، قلت له bye ليش؟ ميمي وينك يا ميمي؟ Okay وصلت ميمي، well done. يلا ميمي say thank you. اطلعوا اطلعوا. يا الله لك ميمي شو مبسوطة طلعت مع بيا. وينكم؟ Bye. وي bye. سيب هال story بعدين. ايه على فكرة هيدي اللعبة بتخوف لميمي، بس أنا بطلع عليها. ميمي قوية ميمي. شو ميمي حلوة؟ نعم هون هون. Bye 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 bye. امسكي ماما منيح، امسكيها منيح. أنا ودخت، عن جد دخت. لحظة بعتقد إنه ميريام داخت. ماما دختي ماما؟ ليكو الحريقة الكبيرة اللي عاملينها. أنا فكرت أول شيء إنه في حدا واقف فوق، ليكو مبين كأنه حدا قاعد فوق، بس هو actually حاطينها شكل. هيدا هو جاي فوكس. هيدا هو جاي فوكس. هلا بعد شوي كله رح يصير في فرقاع هون، ولك العالم كيف مسكين كمان الفرقاع. هلا بدنا نجيب لميمي، بس بدي افرجيكم هيدا المحل كله ببيع hot chocolate، ولك كم hot chocolate فيه. انا مارشمالو. Okay. مارشميلو ميمي. يلا تعال. ليكو ليك شو مهضومة هيدا الجولة، تذكرت ايام المدرسة. شو حلو هالمحل يا ميمي، قعدنا هون بس حلو. هول sparkles بعد شوي بدنا نولعهم انا وياكي، okay؟ Candy candy. ها؟ يلا افتحيها. هيدا عزت، hi عزت. هيدا عبودي، hi عبودي. Hi. يلا. يلا. شو هي يا زلمة؟ ويه. I have to do it with your hand because it's dangerous. صح؟ بدك تحرقيني؟ حلوة؟ يلا ميمي عم ترقص ميمي، يلا كلي بيتزا ماما، يلا يلا daddy ارقص مع ميمي، يلا. الكل عم ياكل صحتين صحتين. قال صرنا ساعتين هون. ايه. جميلة عم تسألني هيدا النار حقيقية؟ بشرفك. لحظة جميلة؟ بشرفك أنا لازم جميلة؟ شو هو؟ عيدي؟ أنا لازم أزتها لهونيك. والله لازم أزتها. لا هيدي صراحة مصطنعة. عمل مصطنعة. صار شو بيعملوا الإنجليز؟ بيروحوا بيركضوا وبيكبوا حالهم فيها، لازم تجربيها. هيدا يا جميلة، شو هيدا؟ أنا بدهم يرقصوا، يلا. يلا ميمي يلا. وعلى دلعونا وعلى دلعونا. بدي اروح العب. اول بدها تروح تلعب ميمي. 3 2 1. حلوين. وين؟ اي لك لوين وصلت هذيك؟ Wow. هيدا your birthday؟ مين قالت هيدا your birthday؟ Wow. Red. Guys خلصنا. هلا بس ارجع على البيت بخبركم كل التفاصيل، بس اهم شيء ناخذ ميمي على الحمام. اهم شيء، اهم شيء ميمي حممها، لانه حرام بردانه على الاخر. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بهيدا الشيء اللي فرجيتكم عليه ال festival. يلا بشوفكم بالبيت. صراحة الاجواء كانت بتجنن وميمي كثير انبسطت بالفرقة. انبسطتي بال fireworks؟ حبيتي الالعاب النارية؟ ايه. طيب شو بدنا نعمل هلا؟ شو بدنا نطبخ؟ زعتر وكرسي. زعتر؟ رح نعمل منقوشة زعتر هلا. وكرسي. كرسي؟ و fruit، صح؟ و fruit اللي بدك اياه بنعمل. Okay guys، نحن كثير جوعانين، وعادة نحن بروتيننا المسائي اللي بتابعني على سناب شات بشوف قديش بنحب نعمل cooking. شو بتعملي؟ Cooking. كبسنا التين على بحار. على بحار. يلا يلا. Okay هيدي اول كباية، بعد في بقلبها ماما، حطيهم. بدنا كباية تانية. مش حار؟ لا مش حار ماما، هيدا طحين. Well done. برافو ميمي، هيدي الطحين خلصنا منها. معلقة خميرة. معلقة خميرة، يلا ميمي. يلا حطي. اوه يلا. سكر. بدنا معلقة سكر هلا يا ميمي. يلا انا بعطيك اياها وانت بتحطيها، okay؟ يلا يلا فوق الجات. وين؟ Together احسن. Together احسن، احسن ما توقعي لبرا. صح. ميمي شو هيدا؟ ملح. بدنا نص معلقة ملح، يلا رشي ماما. انا على فنجان قهوة زيت. فنجان قهوة زيت، يلا انا وياكي. اوه غير شكل. حليب. بنحط شوية مي تكون فاترة. يلا. أنا رح أعمل mix. No. هلا. يلا ميمي، لا هيدي we don't touch it. Okay بس بفرجيكم شغلة، ميمي حرارتها هلا طلعت. أحلى شيء الواحد يشتغل مع بنته، صح؟ صح. بيكون الشغل بياخد نص ساعة بيصير ساعة، صح يا ميمي؟ صح. خلصنا العجينة. خلصنا العجينة، وينها؟ عمليها هيك، يلا عمليها. فيش خلقها تحطها. يلا ميمي شو بدنا نعمل هلا؟ بدنا نعمل rolling. okay؟ لا لا مش كثير مش كثير، شوي. يلا انت بتعملي بهيدي small roll لإلك، small منقوشه. You do it here. ها هلا بعطيكي هي، هلا بعمل انا وحده وبعطيكي اياها. والله طلعت العجينة يا جماعة I don't. غير شكل. ها نعملها هيك. يلا ماريا roll هلا. برافو. Not bigger. Yeah, but it's a small one. Wow, I like that bigger. يلا يلا عمليها. فينا؟ ايه يلا برافو. يلا شكرا. يلا بعد في دقيقتين. منقوشة يا ميمي، حبيتيها؟ سخنة ايه؟ طيب؟ نعم. يا عين يا عين يا عين على المناقيش. مامي ايه بدي فرجيك. عم بتفرجي اهلي. اجت هيدي السمكة وصار لازم تعمل باك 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 باك. Is she splashing in the waterfall? What's that? A mermaid. That's a mermaid. Okay. Peekaboo. Is she playing in the castle? Wow, مين هيدي؟ Princess. Princess. صحة يا ماما صحة. Good night. يوم bye. Bye. يوم bye. Bye. اتركوا قناتي. بحبكم كثير. يلا عالنوم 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 عالنوم.